عزيزي المشاهد، ادعمونا بالضغط على اشتراك وفعل الجرس ليصلك كل جديد واضغط على جيم. وشكرا لكم. مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في الحلقة 99 من تطبيق اللغة الفرنسية، أي التكلم باللغة الفرنسية بسهولة. إذا مشاهدينا الكرام، سأعطيكم الآن كيف تقول هذا ملك لي، أو هذا ملك لهم مثلا، أو هذا ملك لنا، لكي تستطيع أن تتكلم باللغة الفرنسية. وقبل أن أبدأ مشاهدينا الكرام، أريد أن أقول لكم أن هذه الطريقة مهمة جدا للتكلم باللغة الفرنسية، وهو الشق الصعب. إذا سأبدأ الدرس. مثلا تريد أن تقول لقد فقد الدفتر. لقد فقد الدفتر. Il a perdu son cahier. وأيضا مثلا الدفتر ولا trousse ainsi que sa trousse. La trousse هي الحقيبة الصغيرة التي نضع فيها الأقلام. إذا il a perdu son cahier. أنا أتكلم هنا عن son. إذا il a perdu لقد فقد son cahier الدفتر الخاص به أو دفتره. الدفتر الخاص به أو دفتره. ainsi و que sa trousse وطاقمه أو وحقيبة الأقلام. يمكن أن نقول حقيبة الصغيرة للأقلام أو الطاقم. هنا سأكتب حقيبة الأقلام. إذن هنا son وسا حقيبة أقلامه. il a perdu هنا في الماضي، فقد في الماضي، لقد فقد في الماضي. il a perdu. وإذا أردت أن أقول أنا فقدت، هنا هو فقد أو أنا فقدت. j'ai perdu أنا فقدت. وإذا مشاهدينا الكرام، فقط سؤال: هل تريدون أن أشرح لكم بهذه الطريقة، أي تركيب الجمل والتكلم باللغة الفرنسية وأيضا كتابتها، أو تريدون أن أعلمكم التكلم باللغة الفرنسية عن طريق الحوارات؟ إذا ستكتب الحوارات أو الجمل أو القواعد. واكتبوا في التعليق حوار أو جمل أو قواعد. اختر أنت بين الحوار أو الجمل أو القواعد، أو اكتب الرقم 1 أو 2 أو 3 لكي أعرف العدد الذي يريد أن يتعلم عن طريق الجمل أو عن طريق الحوار أو عن طريق القواعد أو هم معا. إذن j'ai perdu son cahier. لقد فقدت الدفتر. j'ai perdu son cahier. فقدت دفتره أو دفتر الخاص به. أو tu as، سنضيف as، tu as perdu أنت فقدت دفتره. son cahier. son يمكن أن نضع mon cahier دفتري، ton cahier أو son cahier دفتري أو دفترك أو دفتره. إذن j'ai perdu mon cahier, tu as perdu ton cahier, il a perdu son cahier. le cahier لأنه مذكر استعملنا son. إذا كان مؤنث مثلا la trousse c'est un nom féminin أي اسم مؤنث، لذلك نستعمل ça أو ما يعني حقيبة أقلامي أنا. ta trousse حقيبة أقلامك أنت، أو ça حقيبة أقلامه، حقيبة أقلامه. إذن tu as perdu
son cahier فقد دفتره أو il a perdu son cahier ainsi que sa trousse. Il a perdu son cahier ainsi que sa trousse. إذن son تعني الخاص به. الآن سأمر إلى الجملة الثانية وسأستعمل أيضا son. Son ordinateur est encore en panne. Son ordinateur est encore en panne. Son ordinateur أي son ordinateur جهاز الكمبيوتر الخاص به est encore en panne أي لا يزال معطل. إذن son ordinateur son ordinateur est encore en panne. Son ordinateur est encore en panne. إذن هنا son ordinateur أي جهاز الكمبيوتر أو الكمبيوتر الخاص به. mon ordinateur إذا عوضنا mon ordinateur أي جهاز الكمبيوتر الخاص بي. ton ordinateur أي جهاز الكمبيوتر الخاص بك. ton ordinateur. et إذن هنا le verbe être au présent أي الفعل يكون مصرف إلى الحاضر. je suis, tu es, il est. إذن ton ordinateur est encore أو est encore أي هو لا يزال. encore يزال. en panne معطل. هنا يمكن أن نقول هو يزال معطل. هو يزال معطل. ولكن في اللغة العربية لا نقول هو يزال معطل. نقول هو لا يزال معطل. est encore en panne. en panne معطل. إذن جهاز الكمبيوتر الخاص به. mon ordinateur أي حاسوبي أنا. ton ordinateur أي حاسوبك أنت. son ordinateur أي حاسوبه هو. جهاز الكمبيوتر أو الحاسوب. يمكن أن أبسط أيضا وأقول son lit est très confortable. son lit est très confortable. إذن سريره son lit مريح أو مريح جدا. est très confortable هو مريح جدا مثلا. إذن son تعني lit son lit أي سريره. son lit سريره. أيضا إذا قلنا mon lit سريري. إذا قلنا ton lit سريرك. ton lit سريرك. mon lit سريري. son lit سريره. et تعني هو. قلنا il est. يمكن أن نعوض ton lit ب il est très جدا مريح. confortable مريح. confortable يمكن أن تكتبوا هذه الكلمة confortable. انطقها واكتبها سواء في التعليق أو في مذكرة. confortable. ton lit est très confortable. ton lit est très confortable. سريره مريح جدا. أو يمكن أن نقول سريره مريح جدا. confortable مريح. وأيضا مريح في اللغة العربية. مريح أي عندما تتكئ عليه فإنك تحس أنه فخم مثلا. أو يمكن أن نقول أيضا مرفه. confortable نقول مرفه أو مريح أو مريح أي أنه فخم جدا. هذا ما وجدته في ترجمة confortable. أنا كنت أعرف أن confortable أنه فره. ولكن وجدت أنه مريح ومريح وفره وليس مرح. إذن المهم ليس أن تعرفوا كلمات اللغة العربية. المهم هنا أنا أعلمكم اللغة الفرنسية.
يعني يجب أن تنطقوا اللغة الفرنسية كما يجب، وأيضا أن تتكلموا باللغة الفرنسية. إذا تكلمنا هنا عن مون طون سون وما تاسا. ما تاسا للمؤنث، ما ريغل، ما ميزون تا ميزون تا ريغل، sa maison sa règle. ومون طون سون mon lit ton lit son lit سريري سريره وسريرك. الآن سأحاول أن أستعمل سي والصون. S-O-N-T. Ces chaussures sont superbes. Ces chaussures sont superbes. أي الأحذية الخاصين به هم رائعين، أو الأحذية الخاصة به أو الأحذية الخاصة به هي رائعة. إذن سي chaussures أي أحذيته أو الأحذية الخاصة به أحذيته sont superbes. sont هنا le verbe être au présent. Ces chaussures sont superbes. superbe super رائع، superbe رائعة إذا حذفنا اس، وإذا أضفنا اس نقول رائعين. Ces chaussures sont superbes. Ces chaussures sont superbes. أو يمكن أيضا أن نقول Ces affaires sont rangées dans l'armoire. Ces affaires sont rangées dans l'armoire. C'est إذن يتم تخزين أغراضه في خزانة مثلا، أو أغراضه مخزنة في خزانة. أغراضه مخزنة في خزانة. Ses affaires. Ses affaires. أغراضه. Tes affaires. أغراضك. Tes affaires. أغراضك. Mes affaires. أغراضي. Mes affaires. أغراضي. Tes affaires. أغراضك. Ses affaires. أغراضه. sont. sont ولم نقل est لأنهم جمع. نقول je suis, tu es, il est. استعملنا في mon, ton, son وما ta, sa استعملنا est. الآن نستعمل son لأن mes, tes, c'est جمع، تستعمل الجمع. mes affaires أي جمع أغراضه وليس mon lit سرير واحد. sont mes affaires sont أي ils sont. يمكن أن نعوض mes affaires ils sont. Ils sont rangés dans l'armoire. Donc ils sont تعني هم، ليس هو. il est هو. ils sont تعني هم، يعني ils sont rangés أي هم مخزنون أو مخزنة dans l'armoire في خزانة. إذن ces affaires sont rangées. sont rangées لأن les affaires مؤنث أضفنا e. إذا كانت مذكر فنحذف e. إذن الآن سنضيف e. les affaires, ces affaires rangées dans l'armoire. أو ces cahiers. ces cahiers sont rangés سنحذف e dans l'armoire. أي دفاترهم مخزنة في خزانة. l'armoire الخزانة. l'armoire الخزانة. rangée مرتبة أو مخزنة. إذن ces affaires sont rangées dans l'armoire. إذن استعملت هنا الخلاصة. استعملت ما وتا وسا، وأيضا mon و ton وson، وأيضا mes و tes وسي. إذن ما تاسا تستعمل عندما يكون الشيء مؤنث،
ويمكن أن نستعملها مع A. لاحظ معي هنا A ومونتونسون تستعمل للمذكر، ويمكن أن نستعملها أيضا مع A. وميتيسي تستعمل للجمع المذكر والمؤنث، ونستعمل معها son. إذن ما maison est rouge أي منزلي أحمر. ta maison est rouge منزلك أحمر. sa maison est rouge منزله أحمر مثلا. إذن la maison مؤنث لأن la maison اسم مؤنث c'est un nom féminin. mon cahier le cahier le عندما نستعمل le نقول mon cahier est blanc أي دفتري أبيض. ton cahier est blanc دفترك أبيض. son cahier est blanc دفتره أبيض. إذن تستعمل للمفرد المذكر mon ton son. وما تستعمل للمؤنث المفرد، و A تستعمل للمذكر أو المؤنث المفرد. mes livres tes livres ces maisons أي نستعمل للمذكر والمؤنث féminin et masculin، ولكن بشرط أن يكون جمع pluriel. ونستعمل son هم، و A تعني هو. إذن يجب أن تعلموا أن إن فهمتم جدا كيف تستعمل الأدوات فستستطيعون تركيب الجمل. وأيضا مشاهدينا الكرام يجب أن لا نكون أنانيين، ونحاول أن نشارك هذا الفيديو مع الآخرين بالضغط على بارتاجي أو مشاركة، وهي أسفل الفيديو ستجد الفيسبوك أو تويتر أو الواتساب. وشارك هذا الفيديو عبر مجموعة الفيسبوك أو الواتساب أو تويتر أو عبر صفحتك الخاصة. وأيضا لمن أراد مشاهدة الفيديوهات السابقة أو فيديوهات برنامج تعلم اللغة الفرنسية في 3 أشهر يكفيه الضغط على الروابط أسفل الفيديو في خانة الوصف وفي خانة التعليق. وجزاكم الله خيرا، وإلى لقاء آخر في فيديو آخر إن شاء الله. عزيزي المشاهد، ادعمونا بالضغط على اشتراك وفعل الجرس ليصلك كل جديد، واضغط على جيم، وشكرا لكم.